صباح الخير عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم فيديو جديد ووصفه جديدة، معجون تاع السفرجل. كما راكم تشوفوا الموسم تاعو بزاف هايل، ننصحكم انكم ديروه هكذا ياكلوه ولادكم. نجيبوا لهنايا la quantité تاع السفرجل على حسب الكمية اللي عندكم، نديروه في الماء والخل ونغسلوهم bien خلاص بالجاكس ولا باي حاجة كانت عندكم، سواء une brosse ولا الحاجة اللي متوفرة عندكم. l'essentiel لازم يتغسل مليح. voilà نحكوه مليح كيما راكم تشوفوا. انا ما زربتش les détails هكذا باش تشوفوا كامل la vidéo كيفاه بديت حتى كملت. voilà لهنا راني نحك فيه كيما راكم تشوفوا حتى نحيولو هذوك القشرة كامل وتبقى لنا غير القشرة هذه الملساء. نحطوه de côté، نعاودو نشلوه bien sûr من الماء هذاك تاع الخل. نحطوه لهنايا، نروحو نجيبو الكوكوط تاعنا ونحطوه يطيب فيها مده ربع ساعة، وانتي وعلى حساب la cocotte تاعك اللي تكوني مالفه تخدمي بها. انا كيما لهنايا كي درتو الصراحة ربع ساعة طابلي بزاف والكوكوط تاعي طيبته ياسر. voilà شوفوا هنايا معايا كيفاه طيبته لي بزاف. donc نتوما على حساب les cocottes تاعكم. من هنا نقشرو نحيولو هذاك القشور كامل ونحيولو ثاني هذاك اللب، ومن بعد في هذه الخطوة هذه نروحو نوزنوه ونشوفو شحال la quantité اللي دارت لنا. la quantité هذيك اللي دارت لنا نروحو نديرو النص تاعها سكر. كيما انا لهنايا دار لي 800 غرام، درت معاها نص تاع كاس تاع citron وكاس من الماء هذاك تاع اللي طاب مبشور ليمون و400 غرام تاع السكر. donc نتوما تشوفوا على حساب la quantité وتخدموا بهذ المعايير وراكم تنقصوا بهم ولا تزيدوا فيهم كيما بغيتو. نروحو نحطو ونخدمو شربات تاعنا فيها السكر، فيها هذاك ال zeste تاع le citron ومعاها العصير تاع le citron ثاني، ومعاها هذاك الكاس تاع الماء، ونحطوها على النار حتى تغلى. حتى تغلى كي تشوفوها هكذا غلات، نروحو في هذه المرحلة نحطو السفرجل تاعنا. voilà déjà السفرجل تاعنا راهو كيما قلت لكم راهو داخل طياب وكلش. لهنا juste راح يهز هذيك الغليه مع هذاك ال sirop. voilà شوفوا معايا كيفاه تحصلنا على القوام. نخليوه حتى يطيب. وهنا à chaque fois تخرج لكم هذه الرغوه هذه البيضاء نحيوها لانها دير المرارة في المعجون تاعنا. ننصحكم انكم ديروه، صحي بزاف الاولاد خاصة في هذه الايام تاع الامتحانات. جربوه ما كمش راح تخسروا. ما تنساوش ديروا partager و j'aime la page تاعي ولا الفيديو تاعي و j'aime و abonner عفوا لل compte. لهنايا بعد ما تخثر لي وتشوفوه هكا وتعرفوا عينكم هي ميزانكم والقوام اللي حبيتوا تحصلوا عليه، تحبسوه وتروحوا تجيبوا bras mixeur وتميكسيوه bien. وهذه هي النتيجة اللي تحصلنا عليها. ننصحكم انكم تجربوه، بزاف بزاف بنين هايل. وهذه طريقه من الطرق اللي كاينين، كاين بزاف طرق. نتمنى انه الفيديو يعجبكم. لهنايا راح نقول لكم وصلنا الى نهاية الفيديو، نتلاقاو في فيديو جديد مع وصفه جديدة. وكما قلت لكم ما تنساوش abonner وفعلوا زر الجرس كذا باش يوصلكم كل جديد. سلام.